السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه ديالي. في هاد لا فيديو هادي غادي ندير لكم موديل جديد اللي هو شيمي مينيرال. كنعرفوا بلي بزاف الناس كيبغيو شيمي مينيرال وبزاف الناس كيسحاب ليهم واش صعيب، ولكن هو ماشي بالصعوبه اللي كتصوروها نتوما. اللي بغيت نقول لكم هو في هذا الموديل هذا داكشي اللي كتقراوه في الكور هو اللي غادي نطبقوه في التي بي او لو ميم اللي غادي نديروه في التي دي. يعني الا شديتوا الكور كونوا متاكدين ان التي بي ديالكم غادي يكون مضمون وداكشي اللي غديروا في التي دي غادي تفهموه، والاكزامان ان شاء الله غتكون فيه نفس الحاجه. اذا نبداو على بركه الله في هذا الكور هذا. المهم انا كاع لي كور اللي قلبت عليهم في جوجل، كاع لي بي دي اف اللي لقيت ديطايي بزاف. انا غادي نحاول نعطيكم هذاك الشيء ليسونسيال اللي غادي تحتاجوه سواء في التي دي سواء في التي بي ان شاء الله، اللي كيكون في كاع لي زيكزامان. اذا نقول لكم شنو غنديروا هنايا. اول حاجه غادي نديروها، اول بارتي غنديروها هي غنهضروا على الكريستالوغرافي. اشنا هي الكريستالوغرافي، شنو هما لا ناتور ديال لي كريستال والكلاسيفيكاسيون بيريوديك ديالهم، شنو هي الكريستالوغرافي ولي نوسيون ديالها. غنحاولوا ناخذوا لي نوسيون دو باز ديال الكريستالوغرافي اللي غنحتاجوها في هذا الموديل هذا، و الكلاسيفيكاسيون دي سوليد كريستالين. كيف ما قلت لكم راه كاينين شي حوايج في هذا البي دي اف هذا اللي حنا ما غاديش نحتاجوهم اصلا. هذاك الشيء علاش ما غاديش نبرز لكم راسكم بهم، واللي انا براسي ما خدمتش بهم. اذا نبداو. المهم هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله. غادي نشوفوا كوبي ستركتور كوبيك فاس سونطريل هكزاغونال كومباكت كوبيك سامبل. غنشوفوا هاد لي ستركتور سي اس سي ال ان اس ال زد ان اس بلند زد ان اس وورد زايت ال ان اي ار اس. غنشوفوا هادشي كامل اللي كاين هنايا. دونك هنا اول حاجه قلنا غنبداو بها هي ليتا سوليد كريستالين. دونك اشنو كيقولوا لي هادو شي حوايج اللي حنا كنعرفوهم، ولكن شنو بغيت نقول لكم، شنو بغيت نوصل لكم دابا، هادشي اللي غنقول لكم في هاد لا فيديو غنخدموا به في لي ستركتور اللي جايين كاملين، سوا كوبيك فاس سونطري سوا ليكزاغونال كومباكت سوا كوبيك سامبل، اي حاجه او لا كوبيك سونطري غادي نخدموا بهادشي هذا. اللي بغيت نقول لكم هو كاينين شي ناس اللي ما كيفهموش الشابيتر الاول اللي كيكونوا فيه لي نوسيون دو باز، وداكشي اللي انا منهم. انا في الحقيقه هادشي ما كنتش كنفهمو فاش داروا معنا البروف، ما فهمتوش الصراحه. حتى بدينا كنديروا لي ستركتور حتى دخلنا شنو هما ان اس ال، كيفاش كتكون في لومبلاسمون ديال لي زيون، فين كيكون ديال لي زيون ديال لي زانيون لي كاتيون بلوتو، و شنو هما لي ستركتور كيفاش كيكونوا. هادشي كامل ما كانش كيدخل ليا لراسي ديال بصح، ما كانش كيدخل ليا لراسي. داكشي علاش ما تخلعوش، زعما راه ماشي الا ما دخلش لكم داكشي الاول راه ما غتفهموا والو. ان شاء الله كلشي غادي يكون مزيان. دونك اشنو كيقول لك هنا، لا ماتيير بو اكزيستي سو 3 ايتا. عندنا ليتا غازو، ليتا ليكيد و ليتا سوليد. Donc, la forme sur laquelle se trouve la matière est déterminée par les interactions entre ces particules constitutives, soit qu'on atome, soit molécule, soit ion. دابا هنا شنو قال لك؟ لا ماتيير اون جينيرال كتكون في ثلاثه ديال لي زيتا، سوا غتكون غاز سوا غتكون ليكيد سوا غتكون سوليد. وحنا كيفاش غنقدروا نعرفوا لا فورم اللي كاينه فيها واحد لا ماتيير؟ من les interactions entre les particules اللي كيكونوها constitutives، اللي كيكونوا هذيك لا ماتيير. تقدر تكون يكونوا فيها غير لي زاتوم، يقدر يكونوا فيها دي موليكول او يكونوا فيها دي زيون. الا عرفنا لي زانتيراكسيون اونتر هادو كيفاش دايرين في هذيك لا ماتيير، غنعرفوا واش هي ليكيد او لا سوليد او لا غاز. دونك هنا شنو كيقول لك؟ لي ليكيد اي لي غاز سون دي فلويد ديفورمابل. لي ليكيد و لي غاز الا شديتيهم وحطيتيهم في شي حاجه كوبيك غادي يوليو كوبيك، درتيهم في شي حاجه في شي سيلندر ولا شي حاجه غيولي سيلندر، غتكون عنده لا فورم ديال سيلندر. هادشي اللي كتعني بديفورمابل. sous l'action de force très faible ils prennent la forme du récipient qui les contient. هادشي اللي شرحت لكم دابا. و les solides ont une forme propre. Leur déformation exige des forces importantes. Les solides peuvent exister sous deux états différents. Les solides عندهم واحد لا فورم بروبر ديالهم، كل سوليد ولا فورم ديالو كيفاش دايره. يعني هنا ما نقدروش نديفورميوه، وحتى الا بغينا نديرو لي اكزيجيو عليه واحد
نديرو ليه واحد اون ديفورماسيون، خاصنا دي فورس تري امبورطونط، خاصنا واحد لا فورس تكون مهمه وتكون قويه الا بغينا نديفورميو واحد لو سوليد اللي هو اصلا لا فورم ديالو بروبر ديالو هو. دونك قال لك هنا لي سوليد peuvent exister sous deux états différents. L'état désordonné caractérisé par une structure non ordonnée, c'est le cas des systèmes amorphes, par exemple les verres. هاد l'état désordonné هادوك لي بارتيكول اولا كنسميوهم لي موتيف و كتذكير لي موتيف هنا في الكريستالو سوا غادي يكون اتوم سوا غيكون موليكول سوا غيكون ايون. موتيف فيما تسمع موتيف عرف بلي سوا غيكون اتوم سوا موليكول سوا ايون. دونك هادوك لي موتيف الا كانوا ديزوردوني ما كانوش محطوطين حدا بعضياتهم قادين سولون ان بلان، هذاك ليطا ديال هذاك لو سوليد غنسميوها ديزوردوني، حيت les caractérisés par une structure non ordonnée. علاش؟ حيت لي موتيف اللي فيها ما مقادينش مع بعضياتهم. الا كانت ليطا اوردوني كنقولوا راها caractérisée par une structure ordonnée correspond au solide cristallin. ليطا اوردوني هنا هادوك لي موتيف غتلقاوهم حتى بعضياتهم، غتلقاوهم مقادين اوردوني مقادين. دونك هنا un cristal est constitué d'un assemblage périodique des particules. Il peut être décrit par translation suivant les trois directions de référence d'une entité de base, qu'on appelle la maille. La description du cristal nécessite la connaissance du réseau et celle du motif. Donc هنا اشنو قلت لكم؟ هنا كاينين دي مو جداد، عندك موتيف، عندك ريزو، عندك ماي، عندك كريستال، كاينين شحال من حاجه جديده. هنا اللي خاصك تعرف واحد لو كريستال هو راه اسامبلاج بيريوديك، يعني هادوك لي موتيف اللي غتلقى فيه غيكونوا مقادين مع بعضياتهم. هنا قال لك il peut être décrit par translation suivant les trois directions de référence de l'entité de base. هنا نقدروا نديروا une translation. هادشي كامل غنشوفوه في لي فيديو اللي جايين فاش غادي نبداو ندخلوا نونطاميو هادوك لي ستركتور NaCl او لا CSCl. غتفهموا مزيان شنو هي translation، شنو هما لي trois directions، غتفهموا كلشي مزيان. Donc هنا نشوفوا اشنو كاين هنا la classification des solides cristallins. Donc la classification des solides cristallins قال لك il existe deux types de solides cristallisés, les cristaux moléculaires et les cristaux macromoléculaires. Les cristaux moléculaires sont formés par des empilements réguliers de molécules. C'est le cas par exemple du diode I2, du dioxyde de carbone le CO2 ou de l'H2O. هادو des cristaux moléculaires، هادو des molécules. كتلقى غير دي موليكول. عندك CO2 غتشوف الكريستال ديالو كيفاش داير، ستركتور كريستالين ديالو كيفاش دايره. عندك لاج 2 غتشوف كل حاجه كيفاش دايره، هادو ما كيتبدلوش. Dans les cristaux macromoléculaires, la notion de molécule en tant que quantité chimique indépendante est remplacée par le cristal qui constitue ainsi une molécule. Donc هنا عندنا ثلاثه ديال لي تيب ديال لي كريستو. عندنا لي كريستو ميتاليك، les cristaux ioniques ou les cristaux covalents. Les cristaux métalliques هانتوما اشنو كتلقى الكويفر، كتلقى لو فير، كتلقى الصوديوم، كتلقى لي ميتال. في كريستو ايونيك غادي تلقى الفليور، غتلقى الكلور، غتلقى الصوديوم عاوتاني، غتلقى الكالسيوم، غتلقى لي زيون، وغتلقى حتى الميتال. في كريستو كوفالون هنا عندنا الكربون في ليطا غرافيت، هذا غنشوفوه ان شاء الله، وعندنا كربون ديامون، وعندنا الجرمانيوم، وعندنا الاس اي. دونك هادشي كامل انا اللي بغيت نوصل لكم دابا هنا في هاد لا فيديو. غنوريكم دي نوسيون دو باز، غنوريكم داكشي اللي غادي نديرو، وهاد لي ستركتور هادو، هاد لي كريستو ميتاليك ولي كريستو ايونيك راهم دي شابيتر. انا غير كنحاول نوصل لكم اشنو غادي نديرو في هاد الموديول هذا، و اسبيرون تكونوا كتشدوا شويه. راه الا ما فهمتوش من البدايه راه عادي، راه سي نورمال انكم ما تفهموش، حيت شي حوايج جداد عليكم عادي انكم ما تفهموهمش. دونك هاد لي بروبريتي فيزيك ماشي ضروريين، ماشي ضروري انكم تعرفوهم. حتى هادو انا ما خدمتش بيهم، كانوا عندنا في السبورت كور و البروف غير داز عليهم، ما خدمناهمش، ما كانوش عندنا كاع لا في ليكزام لا في تي دي لا في تي بي. دونك هنا عندنا نوسيون دو كريستالوغرافي، هذه مهم انك تعرف اشنو فيها.
قال لك un solide cristallin est constitué par un grand nombre de particules. هاد لي بارتيكول قبيله شنو قلت لكم سميتهم هما لي موتيف. هنا غنخدموا بموتيف غيكونوا سوا دي زيون soit des atomes, soit des molécules situées en des points précis de l'espace. Donc, هنا واحد le solide cristallin كتلقى فيه واحد لو نومبر كبير ديال لي موتيف. وقلنا لي موتيف نعاود نقولها مره اخرى هما soit des ions, des atomes, des molécules وكيكونوا situés dans des points ou en des points précis de l'espace كيكونوا في des points محددين في l'espace. Donc le réseau cristallin, un réseau périodique, est constitué par un ensemble de motifs identiques disposés de façon périodique dans une direction, réseau monodimensionnel, un plan, réseau bidimensionnel ou un espace tridimensionnel. هنا شنو بغا يقول لك؟ قال لك le réseau cristallin هو واحد le réseau périodique. périodique كتلقى موتيف كتمشي كتلقى موتيف اخر ايون مثلا داكشي بيريوديك داكشي متسلسل حاجه تبع حاجه تبع حاجه تبع حاجه par un ensemble de motifs identiques كيف ما قلت لكم disposés de façon périodique متسلسله dans une direction سواء يكون ريزو مونوديمونسيونيل هو هذا هو لو ريزو مونوديمونسيونيل بلاتي نديرو لكم دونك هذا ريزو مونوديمونسيونيل. علاش مونوديمونسيونيل عنده نفس اتجاه عنده اتجاه واحد ما غتلقاش شي حاجه اخرى كيمشي من هنا لهنا عنده اتجاه واحد مونو ديمونسيونيل. وإلا بغينا نشوفو لو ريزو بي ديمونسيونيل شنو غتلقى فيه او بي فيه دو ديمونسيون ها الاولى ها ا ها بي هذاك الشيء كنسميوه بي ديمونسيونيل. ولكن حنايا هنا في الكريستالو غادي نخدمو بالغيزو تري ديمونسيونيل هو هذا هو الغيزو تري ديمونسيونيل فيه ها ا هي هذه فيه بي وفيه سي تري ديمونسيونيل. تري هي هذه ثلاثه فيه هاد ا فيه بي وفيه سي. هذا هو اللي غادي نخدمو به ان شاء الله في هذا الموديول. هذا غادي نحبس لا فيديو هنايا باش ما نطولش عليكم بزاف. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نكمل لكم نقول لكم شنو هي ملتيبليسيتي شنو هي كومباسيتي شنو هي شحال من مو اولا شحال من انديكاسيون خاصكم تعرفوهم باش نبداو نبداو بهم الخدمه ان شاء الله في لي ستركتور الاخرين. نتلاقاو في نوفيل فيديو ان شاء الله.